عليكم ومرحبا بكم في حلقه جديده من حلقات وصفات تيرموميكس. اليوم غادي نحضر معكم غاتو باللاموس ديال الفرامبواز. غادي ندخل هنا هاد 3 الشريطات وغادي ندير مي روسيت مي ليست. هاد لا روسيت هادي غادي نكون ديجا انا دايراها في لا ليست ديالي محتفظه بها. هي هادي بافاروا فرامبواز شوكولا بلون. غادي نطلع كيف ما سبق لي وريتكم. كنلقاو هنا المقادير لي زانغريديون و لانفورماسيون نوتريسيونيل. كل بار من هاد لو غاتو هذا فيه 574.9 كيلو كالوري، فيه 10 غرام ديال البروتين وفيه الجلوسيد 56 غرام، 34.8 غرام ديال الليبيد. وهاد لو غاتو هذا كيتكون عندنا من لاغاناش فيغ لافي، يعني لاغاناش اللي غادي نزينو به لو غاتو غادي نديروه ليله قبل، لا جينواز ولا موس او فرامبواز. والطريقه كذلك. غادي ندير كومونسي ا كويزيني. متر 125 غرام دو كريم ليكيد. غادي نحتاج 125 غرام ديال لا كريم ليكيد. هي الاولى ندير طاغ باش يبان لي الصفر. بسم الله. 125 غرام. suivant, insérez le couvercle et le gobelet suivant. 5 ديال الدقائق ب100 درجه بالسرعه 2، وكيعطيني الاشاره البلاصه فين خصني ندور البوطون. غادي ندير suivant, ajouter 200 غرام de chocolat blanc. 200 غرام ديال الشوكولا. suivant, insérer le couvercle. suivant, tournez le sélecteur vitesse 2. Après, ندير suivant 100 غرام de crème liquide اللي بقات، لان هي في المجموع 225 طار. ما نساوش طار دائما. 100 غرام. suivant, insérez le couvercle. suivant, 10 secondes بلا فيتيس 4 باش غادي نخلطو مزيان داك لا كريم والشكلاط. suivant, transvaser dans un récipient et réserver. ها حنا طحنا هاد لا كريم اللي خصها تبات في الثلاجه، اللي هذه هي اللي غنزينوا بها لو غاتو. غادي نزولها نديرها في ان ريسيبيون اللي غادي ندخلو للثلاجه. يبات ليله كامله او على الاقل 6 سوايع. خص يكون فيه 4 ديال الدرجات ملفوته باش نقدروا الا طلعناه يطلع بحال الشونتيي. الا كان سخون ما يطلعش. suivant, réserver au réfrigérateur pendant une nuit. انا درتها في الثلاجه. préchauffer le four à 180 degrés. دابا غادي ندوزو نصوبو الجينواز. قبل ما نبداو خصنا نديرو الفران يسخن. insérer le fouet. suivant, 4 ديال البيضات. بسم الله. مية وعشرة غرام ديال السكر. suivant, la vanille. suivant, insérez le couvercle et le gobelet dans le beurre. suivant,
عطاتنا 6 ديال الدقائق ب50 درجه والسرعه 4. علاش غنديروا درجه الحراره؟ باش داك البيض والسكر كيطلع مزيان وكيولي خفيف. راكم كتعرفوا لا جينواز نورمالمون كنا كنديروها على باماري ونطربوها مزيان بالطراب العادي باش كتعطينا الفوليوم. بعد ما تسالى الوقت ندير عاوتاني سويفون. عطاني واحد 6 دقائق وحده اخرى ولكن بدون حراره على السرعه 4. نعاود ندور لا فيتاس 4. هي تسالات المده. ندير سويفون 120 غرام دو فارين. غادي نضيف دابا 120 غرام ديال الطحين. غنوريكم كيفاش البيض طلع. ها هو دائما مخصناش نساو الدار. 120 غرام suivant, pincée de sel. Suivant, insérez le couvercle et le gobelet doseur. Suivant, 4 secondes à la vitesse 3. Suivant, retirez le fouet. Retirer le fouet, d'accord. Délicatement, à l'aide de la spatule, puis verser la pâte sur la plaque préparée. وغادي نكمل ديليكاتمون بهاد لا سباتول الا كان مازال شويه ديال الطحين لتحت لان ما يمكنناش نخلطوا بالفوي من الاول حتى الاخر. نخافوا ان داك الجانواز ديالنا تهبط. غير بشويه صافي. هي شويه ديال ندوزو يدينا هكذا غير شويه ونديرها دابا في المول اللي غيدخل الفران. Suivant, enfourner et cuire 20 à 25 minutes à 180 degrés. غادي نحاول نزدح هاد الليمون هكذا شي شويه باش الا كانوا شي فقاعات يزولوا يطلعوا للفوق. بعدا هاد الليمون هذا فيه 22 سنتيمتر والفران مسخن على 180 دغري شعل من الفوق ومن تحت فقط، ما نديروش المروحه. لا جينواز من بعد ما كطيب انا خدت لي 20 دقيقه فقط في الفرن. حليت عليها وشتها بكوردون بحال هكا، خرج لي نقي وزولتها. ما شاء الله جات جينواز روعه. غادي ناخذ مول ديال 20 سنتيم وغادي نحاول نقطع الجينواز على قدو. نحاول ندير بالسكين هكذا ندخلها فيه غادي ندير المونتاج بحال هكذا. ندوز للمرحله اللي من بعد. mettre les feuilles de gélatine à ramollir dans un récipient d'eau froide. عندي الماء درت فيه شويه ديال لي كلاصون باش يبرد لي مزيان، وعندي جوج ديال الورقات الجيلاتين كل وحده فيهم الوزن ديالها 3 ديال الغرام. في الخارج ملي كنشوفوا الوصفات كيقولوا لنا بان لي فوي دو جيلاتين كل وحده فيها 2 غرام. حنا في المغرب عندنا كل وحده فيها 3 غرام. انا وزنهم وعارفاهم كل وحده فيها 3 غرام. نخليهم في الماء بارد، الماء سخون تيفقدهم المفعول ديالهم.
500 غرام ديال الفرامبواز فريش. انا ما عنديش الفرامبواز فريش الكافي، عندي غير شويه التزيين في الاخير، ولكن عندي فرامبواز كونجولي، وما غاديش ندير الفرامبواز بوحدو لان المذاق ديالو شويه مجهد، يمكن ما يعجبنيش بزاف. انا عارفه الفرامبواز شويه تيكون المذاق ديالو مجهد. درت نص فرامبواز ونص فريز، بجوج بهم عندي كونجولي. 250 غرام ديال الفريز، 250 غرام ديال الفرامبواز. Suivant, insérez le couvercle et le gobelet doseur. Suivant, tournez le sélecteur de vitesse 8. دابا غادي نطحنوه 15 ثانيه. Suivant, filtrez le contenu du bol à l'aide d'une passoire. هاد لو كونتوني هادشي اللي طحنت غادي نمشي نصفيه في الصفايه باش يزول منه داك العظيمات وداك الشيء اللي فيه. هذا دوزتو في الباسوار. mettre 270 غرام دو بوري دو فramboise. دابا غادي نرجع لو بول 270 غرام من هاد لو كونتوني هذا. رجعت 270 غرام فقط، وغادي نحتفظ بالبقيه. انا كنتبع لا غوسيت كيف ما قالها لي. سويفون اجوتي 70 غرام دو سكر اون بودر. 70 غرام. Suivant, insérez le couvercle et le gobelet doseur. Suivant, 3 دقائق ب90 درجة، سرعة 2. Suivant, réservez 40 grammes de coulée environ dans un récipient à part. غادي ناخذ واحد شويه من هاد لو كولي، تقريبا قالك واحد 40 غرام شويه. ها هو نخليه ابار. داكوغ. سويفون لا جيلاتين ايغوتي. داكوغ. ومن بعد ما نعصرها انسيري. دابا غادي ندير لا جيلاتين. نعصرها. داكوغ. سويفون 10 ديال الثواني بالسرعه 6 باش تخلط لنا لا جيلاتين مع الكولي. Suivant, transvaser dans un récipient et laisser refroidir à température ambiante et nettoyer et essuyer soigneusement le bol. غادي نخوي هاد لو كونتوني هذا في شي بول وغادي نغسل لو بول ابري. انا غسلت لو بول وغادي نكمل. سويفون انسيري لو فوي. ها هو. Suivant, 230 grammes de crème liquide. وردوا البال لا كريم ليكيد الا ما كانش بارد مزيان ما تيطلعش. 230. Suivant, 70 غرام ديال الماسكاربون تري فروا. غادي نضيف 70 غرام ديال الماسكاربون. سويفون 2 ديال الدقائق بالسرعه 3. Suivant, retirez le fouet.
ها هي لا كريم كيفاش طلعت. نزولو دابا لو فوي. Suivant, mélangez délicatement la crème fouettée et le coulis de framboise gélifié. غادي ناخذوا هاد الكولي ديال الفرامبواز وغادي نضيفوا عليه هاد لا كريم اللي طربنا هكذا. صافي وغادي نحاول نخلط. صافي كنخلطو حتى كيولي المزيج بحال هكذا. دابا غادي نبيبي لا جينواز افيك لو كولي ريستون. غادي ناخذ هاد لو كولي هذا 40 غرام اللي خلينا في الاول وغادي نخويها على لا جينواز باش تشربها. غادي نزيد شويه انا ما كفاتنيش هذيك اصلا. هذاك 500 غرام ديال لي فخوي روج اللي درت هما طلبوا مني في التالي اللي غنخدم هي 270 وشاطلي شي شويه يمكن نخليه للتزيين. فيرسي لاموس. دابا غادي ناخذ لاموس نديرها من الفوق. غادي نحرك بحال هكا باش تجيني مقاده. ابري غادي ندخلها للكونجيلاتور ساعه ساعه زمن فقط. من بعد ليله كامله ديال لا غاناش في الثلاجه غندير سويفون انسيري لو فوي. غادي ندير لو فوي سويفون mettre la ganache au chocolat blanc. غادي نديرو في لو بول. Suivant, insérez le couvercle et le gobelet. Suivant, 2 minutes, la vitesse 3. Suivant, هي لا كريم طلعت. غادي ندير لا كريم في اون بوش فيها اون زون كيف ما بغيتي بالشكل ديالها يكون. وهذا لو غاتو خرجته من الثلاجه. انا بيتو ليله كامله بالغاناش بكل شيء وخليته برد على خاطرو ودابا عاد غنزينو باش غادي نقدمو. جا بحال هذا الشكل هذا وانا زينت له حتى الجوينبات ديالو لان لاكاناش بقات لي باش درقت داك العيوب اللي كانت شي شويه لان ملي سقيت لا جينواز هبط عليه هذاك اللون وما جاش اللون كله في هذا. وغادي ندير لو رابيل ب دي فرامبواز لو غاتو
هذا هو الشكل النهائي ديالو. نتمنى حلقه اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم. نتمنى انني تكونوا كتستافدوا معايا في هذه الحلقات هذه، وبصحه وراحه.